يا استاذ. ايه يا عم؟ صباح الفل يا باشا. صباح الخير. نعم. استنى معايا انا هركنك يا استاذ. ما انا معايا رخصة وبعرف اركن. لا اصل حضرتك بقى انت مش فاهم حاجة. اه فهمني. بص يا استاذ، المنطقة دي كلها بتاعتي انا، بتاعت العبد لله. ورثها يعني مكتوب عليها اسمك؟ احنا هنجي احنا بقى هنرمي بعض افيات يا استاذ ولا ايه؟ نتكلم براحه بس نفهم هو عايز ايه. حضرتك عايز ايه؟ ما تتكلمي، تسكتي انت. الله، في ايه؟ انا بتكلم، لما اتكلم يا ريت لو سمحتي تسكتي. حضرتك عايز ايه بقى؟ اقول لك انا عايز ايه. هنا مفيش ركنه كده. اه انا اللي حدد وانا اللي اركنك يا استاذ. ليه؟ بصفه ايه انت ولا مين انت؟ انا الشارع ده كله بتاع انا. بتاعك انت، مكتوب عليه اسمك يعني؟ الله، شكله عامل ازاي؟ ده شكله بلطجي. ايوه هي دي، هي دي اللي انت قلتيها يا استاذه. اتكلم معايا انا، ما لكش دعوه بيها هي. يا عم اهدى عليا انت. ما انا هادي اهو، انا هادي اهو، احنا مش كل يوم في القرف ده. ماشي هتكلم معاك. بص يا استاذه، هنا بقى الركنه كده مش ببلاش، احنا بنتعب وبنشقى عشان نقابل الاشكال دي. ايه الاشكال دي؟ احترم نفسك. ها بقول لك ايه، ثواني ثواني معلش، يعني ما انتوا كده بتتحكموا في الشارع يعني؟ ده اسمه ايه ده؟ الله، انا المسؤول. انت مسؤول؟ انت خلاص حضرتك عايز ايه دلوقتي؟ عشان تركن بوشك، هما كلمتين محندقين بنقولهم وخلصت على كده، وركنت عشان كده بخمسة جنيه. طب عشان تركن بجنبك هتنهدني في الحوار وهتتعبني وهتتعب صوتي، فعشان كده 10 جنيه. لكن لو هتركن بظهرك بقى. ايوه بقى ايه بقى لما تركن بظهرك؟ ما هتركن بظهرك هاخد البصر يا استاذه. طب بقى لخص بقى، بدل ما افقع لك انا بصرك بقى، وانت اصلا معاك رخصه اصلا. انت بتقول ايه يا جدع؟ ايه يا ستي، ايه البلطجه دي؟ مش هينفع. طب امشي من هنا. انا ماشي بس بمزاجي، بمزاجي، وما تخبطش على العربيه. امشي يا استاذ. خلاص بقى بعد اذنك، ما هو سكت اهو. قوم القرف، اطلع. قوم القرف، اطلع يا استاذ. خلاص خلاص، يلا اخويا طالع. امشي حبيبي. خلاص، لا ما اشوفكش هنا. خلاص ماشي، يلا. بس حلوه قوي كده. هو ده مكان فاضي ولا في حد يجي يقول لك انت واقف ليه ولا انت راكن ليه ولا اي حاجه؟ يلا بسرعه بقى نطلع نشوفها عامله ايه وننزل ليه. طيب ماشي ماشي، اقفل الازاز دوت. استنى اقفل لك الازاز. طيب اقفل الازاز. مش عايزين نتاخر بس يا هاجر، عشان نتأخر عشان هطلع اطمن عليها وهنزل على طول. طيب ونجيب الحاجه دي كمان بسرعه. طيب يلا يلا اركب. كويس ان احنا خلصنا المشوار ده. هو كان واجب وكان لازم يتعمل، ما كانش ينفع ما نجيش. يلا بقى اطلع ونبي عشان مش قادره نفتح الصباح. كفايه الحاجه اللي اتجابت دي. اه انت مش شلت كله في الشنطه؟ اه كله في الشنطه. طيب حبيبتي. طيب خلاص كده كويس قوي كده كويس. صباح الخير يا استاذ. ايه يا عم انت كمان؟ الحساب لمؤاخذه. حساب ايه معلش يعني؟ وبعدين مين حضرتك؟ محسوبك حمو فتيس. لا مؤاخذه كده يا صاحب المربع ده كله. مربع ايه ومثلث ايه؟ هو انا مش هخلص بقى من الموضوع ده، وكل ما اروح في حته يطلع لي واحد كده من تحت فيه ايه؟ ارحمونا يا استاذ. فيها يا استاذ الحساب بقى، خلينا ننجز حساب. حسن معلش بس اهدى. بس حساب ايه حضرتك؟ مش انا بتكلم. طالما انا بتكلم، طالما انا بتكلم خلاص يبقى تسكتي خالص. فاهمه ولا ما انتش فاهمه؟ حساب ايه بقى؟ بص يا ابله، انا بتكلم يا حبيبي، كلمني انا، مالكش دعوه بيها خالص. لا مؤاخذه يا استاذ. بص يا ابله، ما تميز كمان، ما بتعرفش تميز. لا مؤاخذه يا استاذ، العتب على النظر. بص يا استاذ، لا مؤاخذه كده، هوت المربع ده كله بتاعنا. باين هيقول لي مربع ومثلث. ايوه ثواني، مكتوب عليه اسمك. طيب ايوه فهمت. ايوه المربع ده كله باسم انا. اه باسمك انت يعني؟ ده مش بتاع الحكومه خالص. لا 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 الله. اه بصفتك ايه بقى يعني؟ مش فاهم. يا ست اسكتي انت، انا بتكلم اسكتي انت. بصفتك ايه بقى؟ عشان بحميك يا استاذ. يا عم روح احمي نفسك الاول. الله الله الله. لا بص يا استاذ، انت شكلك كده مش فاهم الشغل. طب ايدك بس وما تمدش ايدك. ماشي، ما يغركش منظر يا استاذ. ايوه يعني ايه مش فاهمين؟ يعني انت بتهددنا؟ بص يا ابله، انا هلخص لك الشغله دي. شايفه الشارع ده كله؟ محدش يقدر يهوب ناحيته الا بامر مني. بامر منك انت؟ وانت تطلع مين انت يا جدع؟ غور في داهيه يا جدع بقى، جت كل قرف ده. ايه القرف والبلاوي السودا اللي بتتحدف علينا ده؟ هو راح فين؟ ما تخلص يا استاذ. في ايه يا عم؟ انت بتطلع لي منين يا عم؟ عايز الحساب بقى عشان نخلص الشغله ديت. حساب ايه؟ مش دافع. وبعدين بقى
بقول لك ايه، شكلي كده بقى ايه، هنزل لك بقى. تعالى لي اخويا، تعالى لي. هتعامل معاها ازاي بقى؟ تعالى لي اخويا تعالى. انا بعرف اعرف بقى انت عايز ايه بقى. انت مش عايز تدفع الحساب ليه كده وتخلص الشغله دي؟ ما تعمليش بس بايدك كده، مش دافع حاجه. يعني ايه مش هتدفع حاجه؟ مش دافع، بس اوعى ايدك بس. خلي بالك انت معاك بالراحه. لا اله الا الله، اتكلم معاك بالراحه. انت فاهمني من غير مد ايد بدل، والله العظيم منفخك دلوقتي وارفعك دلوقتي. تمام والله العظيم. بص انا كاشف العربيات كلها من هنا، بس السوافه مش مكسوره. مش رصاد، انا خليك كمان تشوف الطيارات. جاتكم القرف يا جدع، بلاش ايدك لا توحشك يا جدع. لا يا حبيبي، اعمل اللي انت عايزه بقى وخور. يلا بقى ب 60 داهيه بقى. يلا يلا يا حبيبي، بس الشغله مش خالص، مش هتخلص. يلا حبيبي يلا اكتبي. يلا يا حسن بقى اطلع بقى، انا قرفت. دي حاجه قرف. شفت الواد ما تخلص يا استاذ. انت دخلت هنا ازاي يا جدع انت؟ الله، يلا بقى عشان نخلص الشغله دي. الحساب الحساب الحساب، عايز الحساب. طب انا بقى هديك الحساب دلوقتي. لا اله الا الله، انا عارف ان النهارده مش هيعدي على خير. لا النهارده بقى مش هيعدي على خير. انت عايز ايه بس؟ قول لي. لا اله الا الله، تعالى لي بقى. انا التيشيرت بتاعي، تعالى لي بقى. انت سيب التيشيرت بتاعي. سيب التيشيرت، انا عزفت بقى. انت عايز ايه؟ انا عارف ان الشغله مش هتخلص. ايدك بس كده، خلي بالك انا بكره هزعلك. ولا تعرف تزعلني اصلا. طب وربنا، انا ممكن اجيب لك اخويا الصغير. وريهات يا اخويا اللي انت عايز تجيبه. ولا كبوت انت، لا كبوت. كبوت بقى، ببوت بقى. ماشي يا اخويا، انا واقف اهو. ايه يا بيه؟ الواد ده مش عايز يدفع الحساب. ايه انت تاني؟